Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Hafizan Hafiz bin Sulaiman wa kumu jama'i wahid isna arba'a isna sofa arba'a arba'a. Wa huwa min faslu KLC wahid min majmu'atu saminah. Bihazal maudu' Di Muqarrar UTI 1032 Dira 1 Islamiyatu Wahua Makanatul Quran Wa Sunnatil Syariatu Islamiyatu Di Adu Majmu'atu Yumkinuha Ala Isna'asyar Tulab Awalan fi muqaddimatu mawdu'uhu makanatul Quran wa sunnah fi syari'atu islamiyatu wa huwa al-Quranul Karim wa sunnatun nabawiyyah yashkulan masadirin asasiyin ditashri'un islami mimma yaj'alu dirasatu satu maka natihuma au dipahmu manzumatu syari'atu وهو أن ال القرآن الكريم وَالسُّنَّةُ النبوية هما أساس الذي تبنى عليه جميع الأحكام والتشريعات في الإسلام ثم لما لهما من الدو ما في توجيه حياة المسلم في المختلف جوانبها وهو أهمية القرآن والسنة في توجيه حياة المسلم mukhtalifu jawani buha sawa'un akana ibadat muamalat wa akhlaq wa ghayruha thumma fahmu mawqi'u huma fi tashbi'u yu'addu asasan li ta'amilu ma'a qadaya mu'asirah fi du'i maqasid syari'ah islamiyah wa huwa anna fahmu makanatu wa ahamiyatu li tashbiku al-Quran uh, wa sunnah ya'uddu asasan li ta'amilu ma'a tahaddiyat wa datu mustajiddatu mustajaddati fi usul hadis Bismillahirrahmanirrahim Bismi Muhammad Syahir Aiman bin Syahdan wa raqam uh, wahid اثنان أربعة اثنان صفر ثلاثة رابع آه، ثم تعريف تعريف المصطلحات في العنوان الأول القرآن ما هو مقصود القرآن أو ما هو تعريف القرآن القران هو ما نقل الينا بين تفتية المصحف على الاحراف السبعه المشهوره نقلا متوترا ثم ثانيا السنه السنه هو ما صدر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول او فعل او تقرير وثالثا الشريعه الاسلاميه الشريعة الإسلامية هي جميع الأحكام التي وضعها الشارع للبدء وهي أحكام اعتقادية وعملية وخلقية تحدث إلى تحقيق السعادة في الدارين هو الدنيا والآخرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي نعمة أسبن بإمامة رقم التسجيل واحد اثنين أربعة سفير أربعة سبعة ستة الآن سنواصل إلى المشكلات البحث الجهل بالأحكام القرآن والسنة الكثير من المسلمين الى اليوم يفتقرون إلى المعرفة الكافية بتعاليم القرآن الكريم والسنة النبوية مما يجعلهم عرضة للانحراف عن المنهج الصحيح في الدين التجاهل لبعض الأحكام الشرعية بعض المسلمين يتجاهلوا تطبيق بعض الأحكام الشرعية الواردة في القرآن والسنة مثل أحكام العبادات الأخلاق والعلاقة والعلاق الاجتماعية مما يسبب تدحورا في الروح الدينية للمجتمع رغم الاتفاق على أن القرآن, القرآن الكريم والسنة النبوية هما المصدران الأساسيان للتشريع الإسلامي إلا أن هناك تساؤلات حول كيفية تحديد مكان كل منهما ومدى التفاوت أو التكامل بينهما في استنباط الأحكام الشرعية فهل السنة تأتي في مرتبة ثانية بعد القرآن وما حدود اعتماد الفقهاء على السنة في حال غياب الناس القرآن وما تبيع العلاقة بين المصدرين في بناء منظومة التشريعية الإسلامية بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي محمد نيش قويو خيري رقم جماعي واحد اثنين أربعة صفر أربعة ستة Samanya. Wa uh, so, sanwasii anil al-as'ilah al-bahsiy. Waahid ma huwa ta'rif ta al-Qur'an kadhi wa sunnah nabawiyyah. Wa tsani ma yafruqu bayna makanatul Qur'an wa makanatul sunnah nabawiyyah. Wa salis ma 'alaqah bayna al-Qur'an wa sunnah an nabawiyah. ثم أحداث البحث واحد توضيح تعريف القرآن الكريم والسنة النبوية وبيان الفرق بين مكانة مكانة القرآن ومكانة السنة النبوية وأخير توضيح العلاقة بين القرآن الكريم والسنة النبوية Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Daniel Harith bin Zulkifli wa wahid isnani arba'a wahid tis'a tis'a sita. Sa'ashrahu ani ta'arifu al-Quran al-Karim. Tarif Quran al-Karim huwa kalamu Allah Ta'ala al-munazala ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Jibril alaihi salam bi al-Arabiya al-muta'abbal bi al-mankul ilayna al-mabdu' bi surat al والمختوم بسورة الناس المؤجز في ألفاظه ومعانيه والمصدر الأول لتشريع الإسلامي يصور القرآن الكريم على أنه وحي إلهي أنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو المصدر الرئيسي في الدين الإسلامي وقد بلغه النبي صلى الله عليه وسلم وبينه من خلال سنته الشريفة كما أكد المؤلف أن القرآن الكريم لا يمكن أن يفهم بمؤزل أن الشرح السنة النبوية لأن كثير من آياته أما وتحتاج إلى توديه من خلال الأحاديث النبوية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسمي صالح بن أحمد ورقم التسجيل وهي اثنين أربعة وهي تسعة سبعة خمسة وإن شاء الله سأتكلم عن تعريف السنة النبوية عند هذه السنة النبوية المصدر الثاني من مصادر الإسلام بعد القرآن الكريم وقد عرفتها يعني هذه السنة النبوية هي كل ما صدر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تكرير أو صفة خلقية أو خلقية وتمكن أحمد السنة النبوية في كونها بيانا وتفصيلا لما جاء في القرآن من حيث تفسر المجمل وتقيد المطلق وتقسس الأم وتوضح ما أشكل من الأحكام Okay. عند القرآن الكريم المصدر الأول والأعلى في التشريع الإسلامي وهو كلام الله المنازل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم المتعبد بتلاوته المعجز في بيانه والمحفوظ من التحريف وقد أجمع الأمة على أن آل القرآن هو المراجع الأساسي الذي تستمد منه الأحكام الشرعية سواء في العبادات أو المعاملات أو الأخلاق أو نظام الحياة، أن القرآن الكريم لم يكن فقط نصا دينيا، بل كان أساسا لتكوين الحضارة الإسلامية، ومصدرا لتشريع شامل ينظم حياة الإنسان في جميع جوانبها، فالقرآن يحدد الحلال والحرام، ويضع لقواعد العامة التي تبنى عليها الأحكام التفصيلية، ويعد أصلا ترد إليه المصادر الأخرى كالسنة والإجماع والقياس كما أن إعجاز كما أن عجاز القرآن في بيانه و... ولغته كان دافعا لعلماء الأمة إلى دراسة بلاغته مما أدى إلى نشاء علوم البلاغة والنحو والصوف والصرف وكلها تخدم تخدم فهم النص القرآن <سؤال> واستنباط الأحكام منه وقد أشار المؤلف إلى أن العلماء مثل الجرجاني والباقلاني وغيرهم قد ألفوا قد كتابا عظيما في إعجاز القرآن مما يدل على مركزية القرآن في الفكر الإسلامي وعليكم ورحمة الله وبركاته اسمي احمد عطيف بن محمد كمال رقم المصفوفة واحد اثنان اربعة اثنان ثمانية سبعة سبعة اريد اليوم عرضا عن مكانة السنة في مصدر الشريعة اشتراك السنة النبوية من القرآن الكريم كمصدر التشريع في سورة التوبة يظهر أن سنة النبوية ليست مجرد تابع للقرآن بل هي شريكة له في البيان الأحكام كما في قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآذن من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بارئ من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم سورة التوبة آية ثلاثة وإله من الله ورسوله وإنذار إلى الناس يوم النحر أن الله بارئ من المشركين ورسوله بريء منهم كذلك فإن رجعتم أيها المشركون إلى الحق وتركتم شرككم وهو خير لكم وإن أعرضتم عن قبول الحق وابيته الدخول في الدين الله فاعلموا انكم لا تفلتوا من عذاب الله ايها الرسول هؤلاء المعرضين عن الاسلام عذاب الله موجه العفو بين الله ورسوله يدل على معيه في التشريع مما يبرد مكانه السنه كمصدر, كمصدر مستقل والمعتبر بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اسمي محمد الفاشل برسمن رقم الطالب واحد اثنين اربعه اثنين ثلاثه خمسه مكانه السنه في مصدر الشريعه اتحاد السنة النبوية مع القرآن في جهة واحدة لتشريع في قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خلفون بالله لكم يرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين سرها التوبة يحلف المنافقون الأيمن الكاذبة ويقدمون العذار الملفقة يرضو المؤمنين والله ورسوله أحق والأولى أن يرضوهما بالإيمان بهما وطائعتهما إن كانوا مؤمنين يرضوه الضمير يعود على الله ورسوله مما يدل على أن يرضى أن رضى الرسول هو من رضى الله وهذا يشير إلى أن السنة النبوية لها نفس قوة التشريعية التي للقرآن ولا يفرق بينهما في مقام الطاعة واتباع اسمي محمد أشرف بن الدين. أراكم التسجيل وهي سنة أربعة سنة أربعة سفر. المكانة سنة في المصدر الشرعية إفراد سنة النبوية كالمصدر مستقيل يتوقف عليه وقبول لله الأعمال في قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك وسكان سكن لهم والله سميع عليم سورة التوبة خذ أيها النبي من أموال هؤلاء التابعين الذين نقلت وعملا صالحا وأخرى سيئا صدقا وتطهرهم من الدناس وذنوبهم وترفعهم عن منزل والمنفكين إلى منزل المخلصين ودعوا لهم ودعوا لهم بمغفرة لذنوبهم واستغفر واستغفر لهم منها إن دعاك واستغفر لك واستغفر لك

بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم يبين أن قبول لهم. أن قبول الله للصدق صدقة للمتوقف متوقف على الأخذ لرسول الله مما مما يدل على أن السنة النبوية ليست ليست فقط ليست فقط مسفرة للقرآن بل هي الشرط في لقب في لقبول الاعمال وهذا وهذا يبرز يبرز المكانتها وتشريعيا الولي السلام عليكم ورحمه الله اسمي محمد محمد بن رقم 6 و اسمي رابع ثاني صفر ربيع تسعة. علاقة تكاملية بين القرآن والسنة تعتبر علاقة بين القرآن الكريم والسنة النبوية علاقة تكاملية مترابطة مترابطة حيث لا يمكن لأحدهما أن يعنى عن الآخر في بيان. الشريعة الإسلامية فالقرآن الكريم هو أصل تشريع والسنة النبوية جاءت لتفصيل وتوضيح وتطبيق في حياة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم السنة النبوية ليست مستقلة عن القرآن بل هي شارحة له وفو ومفا مفسر ومبين وبيان النبي صلى الله عليه وسلم للقرآن كان بيان بالقول والفعل والتقرير وكل ذلك ضروري لفهم النصوص قرآني من هنا يتضيه أن القرآن والسنة يتكاملان يتكامل يتكامل في رسم سورة التشريع كامل على قطو بين القرآن والسنة سنة تفسر القرآن وتبين إجمالا ورد في القرآن العديد من الآيات التي تحتاج إلى توجيه عمل فجاءت سنة تبين طريقة التدبير مثال ذلك قوله تعالى وأقيم الصلاة سورة البقرة فجاء السنة بتوضيح عدد الركعات وأوقاتها وهيئاتها كما ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي رواه البخاري وبدون سنة لما عرفنا تفاصيل الصلاة والزكاة وغيرها في من البدن. ثم سنه تقيد وتخصص بعض النصوص القرانيه جاءت عامه او مطلقه وقامت سنه بتخصيصها او تكديها مثل قول تعالى يوصيكم الله في اولادكم قاتل من اغاث كما في الحديث لا يوصف شيئا كذلك في قضية صداقات أو أحكام الميوم تعطي سنة لتحديد ما يقبل وما يوفد مما يدل على توجيه تفعيل التشبيه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسمي أحمد باشي بن الرحمن رقم تسجيل واحد اثنان اربعة إثنان صفر واحد صفر الآن آآ العلاقة التكاملية بين القرآن والسنة أولاً في السنة تأتي بأحكام جديدة متوافقة مع القرآن السنة النبوية لم تقتصر على تفسير القرآن فقط بل اشتملت على تشريعات لم يرد بها نص قرآني مباشر ولكنها منسجمة تماما مع مبادئه مثال تحديد العقوبة لبعض الجرائم وتفصيل أحكام البيوع والمعاملات وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم ألا على وإني أوتيت القرآن ومثله معه رواه, رواه أبو داود أي أيوة أن السنة وحي مثل القرآن وهي ضرورية لفهمه وتنفيذه ثم في طاعة النبي من طاعة الله قال الله تعالى في سورة النساء آية ثمانية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من يطيع الله من أسف من يطيع الرسول فقد أعطاه الله صلى الله العظيم ثم في آية في سورة الحج آه آية سبعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أتاكم الرسول فخذوا صدق الله العظيم مما يدل على أن السنة وحي واجب وجب آه واجب اتباع ومصدر لا يقل مكانه عن القرآن من حيث التشريع فالتشريع الإلهي متكامل من خلال وحي القرآن والسنة ولا يجوز إعمال أحدهما وإهمال ثم في الخاتمة القرآن والسنة هما مصدران أساسيا من مصادر الشريعة الإسلامية لا يمكن فصل لهم فالقرآن هو وحي من الله سبحانه وتعالى وهو دليل لحياة المسلمين في جميع جوانبها أما السنة فهي تفسير وتكمل ما ورد في القرآن الكريم فكلاهما يكمل آخر في بناء فهم, شامل لتعاليم الإسلام ويعادان مراجعا أساسيا في استنباط الأحكام الشرعية وقيادة حياته يرضى عن الله شكرا